فوقفت بتلك الخيمة، وأدعوكم للدخول لتلك الخيمة مواساة لزينب، وتقول: بدا لي ال11 بس بدا بلا عباس، سوليل بلا ابو فاضل ما مساهرته، وين وين خيمتهم الكلها تراب، يخنقني هواها ما تنفسته، وين وين حارسهم المدري منين، شفت خنجر بجفه ومبتسم شفته، واقف بالمكان اللي بيقف عباس، الطمت وجهه وصحت عباس وين انت، بكيت وقلت هاي الما تمر على البال، هاي اللي بيها زينب تنذبح سكته، بخيمتهم بقيت وصرت كل عيون، اوزع صبري بين الوينه واليمت، هذا ان شاء الله وهذا الصبر مريود، وهذا الله كريم، وهذا شيمت، وهذا اسم الله عمه، وهذا يمه شبيك، وهذا اصبر يا روحي، وهذا لازمته، وهذا من العطش ما سكت رادي يموت تلاحقته وعلى اجتافاتي نيمته، وهذا اللي بعده يرجف من صهيل الخيل، وهذا التوامات الخيل ساعدته، وهذا.